السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم يوسف علاء. ازيكم يا متابعين قناة يوسف. النهاردة جمعنا لكم كل اخبار بيس 2019 الجديدة، واللي هي بقالها ايام وتنزل، يعني حوالي اسبوعين مثلا، وكمان كل مميزات وعيوب اللعبة. ونبدأ بالميزة الأولى، وهي ميزة تغير الشمس. يعني انت مثلا لو بتلعب ظبطت الوقت على الساعة 6، الماتش هيخلص على الساعة مثلا 8 وي، فانت كده هتبدأ أول الماتش هيكون بالنهار، وفي آخر الماتش هيكون بالليل. وطبعا ديت ميزة جميلة جدا، وهي بتوضح كمان ان تغير مكان الإضاءة والظل للعيبة وللملعب، وديت طبعا حاجة بتوضح الجرافيكس جدا. وندخل على الميزة اللي بعديها، وهي ميزة التبديل السريع. وميزة التبديل السريع ديت بيس واخداها من فيفا، بس بيس خلتها سلسة اكتر. ازاي؟ ان انت بتختار اي لاعب انت عايز تنزله مثلا، واللاعب اللي انت عايز تخرجه بسهولة جدا لما الكرة بتخرج بره او بتدخل جول. فبدل بقى ما تعمل مشاكل مع صاحبك ويقول لك لا الهجمة دي جول ومش عارف ايه والشغل ده، لا ديت هتوفر كتير وبتحل المشاكل ديت طبعا. وندخل على الميزة اللي بعدها، وهي ميزة إضافة الدوريات. طبعا بيس ما قدرتش تجيب دوريات كبيرة زي الدوري الألماني، بس أضافت دوريات كتيرة جدا جميلة، والدوريات اللي أضافتها ديت بتنفع أكتر الناس اللي متابعين الدوريات ديت، وبالأخص اللي في بلدهم، يعني الشعب اللي هو بيتابع الدوريات بتاعت البلد بتاعته. فأضافت الدوريات الجديدة زي الدوري الروسي والأرجنتيني والدنماركي والبرتغالي والسويسري والاسكتلندي والبلجيكي والهولندي واليوناني، ورخصت كمان ترخيص كامل الدوري الفرنسي درجة أولى ودرجة تانية. واحنا أكتر بيهمنا الدوري الفرنسي الدرجة الأولى، لأن ده من أهم 4-5 دوريات موجودة أصلا أوروبية بنتابعها. وكمان بيس ضافت 11 مهارة، يبقى كده كل عدد المهارات 39 مهارة، وانا شايف ان العدد ده معقول جدا جدا بالنسبة للمهارات. وكمان خلوا لكل لاعب مهارات خاصة بيه زي كريستيانو وميسي، واللاعبين زي ونيمار، والليجند زي مارادونا وديفيد بيكهام، كل واحد ليه المهارة الخاصة بيه اللي دايما كان بيؤديها في الماتشات الحقيقية، اللي مش اي لاعب ممكن يعملها بسهولة. وكمان بيس عملت حاجة كده انا مش عارف الحاجة ديت الصراحة عيب ولا ميزة، ان هما مخلوش في بيس تشتغل في اجهزة الجيل القديم. يعني اللعبة هتشتغل على بلاي ستيشن 4 واكس بوكس 1 والبي سي الكمبيوتر، يعني مش هتشتغل ولا على البلاي ستيشن 3 ولا على الاكس بوكس 360. فانا مش شايف ده عيب ولا ميزة، هو عموما عيب للاعبين الاجهزة الجيل القديم زي الاكس بوكس 360 والبلاي ستيشن 3، بس برضو ميزة للمطورين. الميزة دي بتمنح المطورين الأجهزة في الجيل القديم، بتبقى عائق للمطورين ان هم يطوروا الالعاب في الجرافيكس، فيبقوا دايما شغالين بالهم باجهزه الجيل القديم ان هي مش هتستوعب الجرافيكس ده. بس طبعا بعد ما ازلوها فكده الجرافيكس هيعلى اكتر ما هو عالي اصلا في اللعبه، وهيبقى طبعا اللعبه خرافيه جدا. وكمان حصل في بيس مشكله كبيره جدا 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 جدا، وان تعاقد دوري ابطال اوروبا في بيس انتهى، وديت كانت حاجه سيئه جدا وخلت فيفا، يعني انا ما بحبش اقارن ما بين الاثنين الصراحه، بس كده بيس بتخلي فيفا تكتسح الاسواق. فالصراحه يعني حتى كان يلغوا التعاقد مثلا يخلص مع اي دوري اجنبي، دوري جنوب امريكا ولا دوري برازيلي ولا اي حاجه، بس مش دوري ابطال اوروبا. ده بطوله ابطال اوروبا يعني قويه جدا وناس كتير بيحبوا يلعبوها، وكانت الصراحه بتضيف مميزات حلوه جدا للعبه يعني. بس ده مش معنى ان اللعبة وحشة، طبعا فيها مميزات كتير جدا حلوة. ولا تزعل نفسك ان دوري ابطال اوروبا في بيس ويبسط يا عم، طوروا الجرافيكس احسن من بيس 18. هو اصلا الجرافيكس في بيس 18 حلو جدا، بس خلوه كمان في بيس 19 حلو. كانت في بيس 18 بتشتغل برضو بخاصية ال 4K، وفي بيس 19 برضو نفس الحاجة بتشتغل بال 4K، بس كمان ضافوا خاصية ان هي تشتغل بال HDR. هتقولي ايه ال HDR دوت؟ ال HDR دوت بيهدي الالوان، يعني احمرار الالوان، يعني ايه بسهوله كده الالوان ما تبقاش فاقعه، تبقى هاديه كده، وده بيزود من واقعيه اللعبه جدا. ابسط يا عم. وكمان اهتموا شويه بتطوير الملاعب والعشب
واهتموا بالجمهور. يعني ايه، ما بقوش بقى كل شويه الجمهور ياخدوا كوبي بيست من هنا ويحطوا كوبي بيست ويحطوا، لا يعني الجمهور كله مختلف عن بعضه ومش لابس زي بعضه والملامح مش زي بعضها. وكمان طوروا العشب، لانك لما تيجي تشوط الكوره كده تلاقي يعني ايه العشب بيتنطور حلو مع الكوره، يعني ايه مظبوط بنفس الاتجاه ويعني واقعي جدا. وكمان في اجزاء اللي فاتت من بيس كانت تحس ان الارض كده بلاطه مفيش عشب، بس هنا طوروا الحكايه ديت واهتموا بيها جدا. واخيرا اضافوا خاصيه وجود تلج في الملاعب، وديت طبعا موجوده في فيفا بس ما كانتش بتاثر نهائي على اللاعبين، كانت مجرد منظر بس في بيس التلج هيأثر على اللاعبين 360 درجة، هيأثر على أدائهم جامد جدا، وديت ميزة حلوة. أضافوا بطولة كأس الأبطال الدولي اللي هي البطولة الودية اللي بتبقى قبل بداية الموسم، اللي هي شغالة حاليا، اللي هي خدها برشلونة قبل الموسم اللي فات. وكمان خلوا اللاعبين أكثر مرونة، يعني أكتر مرونة كده في اللعب، يعني يلتفتوا بسهولة كده لاتجاه الكرة رايحة فين، يستلموا الكرة بسهولة، يبقى عندهم رد فعل، يعني مرونة في اللعب كده، مش تحس ان انت بتلعب بروبوتات. وطبعا احب اعرفكم ان هيبقى فيه 3 نسخ من اللعبة. النسخة الاولى هتكون النسخة العادية واللي هتحمل على الغلاف بتاعها يعني صورة كوتينيو، والنسخة التانية هتكون نسخة خاصة بديفيد بيكهام، والنسخة التالتة هتكون نسخة خاصة بالاساطير زي ديفيد بيكهام ومارادونا، وبقية اللاعبين الاساطير هيكونوا موجودين في النسخة دي. وكمان اضافوا ردود افعال جديدة، يعني مثلا لو جون مثلا حد دخل جون في نفسه تلاقي كده الحارس بالذات هتلاقيه بيعمل ردود افعال جديدة ما كانتش موجودة في بيس 18. وكمان لو مثلا اللعيبة خدت طرد او ضربة جزاء هتلاقي ردود افعال جديدة برضو هم اضافوها. وكمان شركة كونامي اشتغلت على الحركة الواقعية للكورة، يعني مثلا انت شفت دلوقتي الكرة في العارضة جامد ترجع يعني ترتد بالراحة، لا طبعا. او مثلا شفت الكرة في العارضة اليمين راحت على العارضة الشمال، لا خلوا الارتداد بتاع الكرة معقول ويعني بطريقة واقعية، ولا هو زايد قوي ولا هو يعني ضعيف ومش معقول في المخ، يعني لا يعني شفت الكرة بالمنظر ده ترتد بالمنظر ده، لا طبعا. فعدلوا الحكاية دي. وكمان اضافوا الاحتفال وسط الجمهور واللي هو بيعمله اللاعب كوتينيو، واهتموا جدا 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 بالتسديد، حتى معظم الترايلرز بتاعتهم بتتكلم عن التسديد بقى من جوه خط ال 18 او من بره، واهتموا جدا بالتسديد في كل اللعيبه وبالاخص كمان بيكهام وكوتينيو، واهتموا بيهم جدا في التسديد، تلاقي الكرة بتلف كده واقعيه جدا. يعني انت لو جيت تجرب تشوف فيديو للعبه لتسديد اي لاعب من دول وتشوف الفيديو يعني من بره اللعبه ومن جوه اللعبه هتلاقي واقعيه جدا في دخول الكرة للجون. وكمان غيروا قوائم اللعبة بس الصراحة ما عجبتنيش نهائي، يعني مش حلوة زي الموسم اللي فات، والوان ما عجبتنيش، وبس عجبتني اكتر في الماستر ليج، يعني الوانها حلوة في الماستر ليج، انما بقى هي نفس الالوان بس تحس ان هي معقولة في الماستر ليج، انما بقى في بقية اللعبة لا الصراحة ما عجبتنيش القوائم نهائي. وكمان حسنوا اصوات الجماهير، يعني انت كل ما تقرب مثلا من الجماهير تلاقي الصوت بتاع الجماهير بيعلى، وكل ما يكون في هجمه او هجمه خطيره او كده تلاقي الصوت بيعلى، وتحس ان الاصوات جايه من كل مكان، وخلوا اصوات الجماهير اكتر يعني حماسيه وكده، ويعني في الوقت المناسب بيبقى صوت الجماهير عالي او قليل يعني. وكمان اضافوا ميزه جميله جدا للماستر ليج، وهي ان انت علشان تبيع لاعب او كده لازم بتتفاوض مع النادي واللاعب، يعني تتفاوض معاهم في السعر وكده وتقول لهم على اللاعب ده وكمان تتفاوض مع اللاعب ان هو يروح النادي ده كمان. وكمان في شراكة مع بيس ونادي موناكو وده ظهر في التريلرز كتير. تعالوا بقى نتكلم عن بيس 2019 الديمو شوية. طبعا اهم ميزة واجمد ميزة في الديمو يعني ان هي اونلاين، في مود في الديمو تتلعب اونلاين، ودي ميزة جميلة جدا ان الميزة دي تبقى موجودة في الديمو. وخلينا بقى نتكلم شوية عن الديمو وايه اللي هيحصل فيه. اولا الديمو هينزل في 8 اغسطس 2018، يعني 8/8. النوادي اللي هتبقى موجودة هقول لكم بس عن النوادي المهمة، وفي نوادي تانية من برازيل وجنوب امريكا وكده مش مهمة بالنسبة لنا. النوادي بقى الموجودة هي برشلونة، ليفربول، شالكا، الانتر،
واي سي ميلان، وكمان بطل كاس العالم فرنسا وارجنتين. طبعا يعني فرق كويسه جدا بالنسبه للديمو. وتخيل بقى لما تلعب الفرقه دي اونلاين هتبقى حاجه جميله جدا. وندخل بقى على الملاعب اللي هتبقى موجوده. ملعب كامب نو بتاع برشلونه، وملعب فالنتينز ارينا بتاع شالكا. تمام. والمودات بقى اللي هتبقى موجوده في اللعبه الاكسبيشن ماتش اللي هو الماتش العادي جدا وهيكون اوفلاين، وهيبقى فيه مود تاني اسمه كويك ماتش وهيبقى اونلاين، وهيبقى فيه مود تاني اللي هو سي او او بي وهيبقى اوفلاين. اللي هو سي او او بي دوت هيبقى ان انت تلعب ب3 قدام 3 في اللعبه. والموعد ميعاد بقى نخرج من الديمو بقى ونقول ميعاد نزول اللعبه كامله. في دول هيبقى في 28 وفي دول هيبقى 30. طبعا 28 8 2018 و30 8 2018، بس معظم الدول هتبقى 28 8 2018. قبل ما ندخل ونتكلم عن الماي كلاب احب اعرفكم ان انا حاطط لكم كل التريلرز بتاعه بيس في الديسكريبشن عشان تتفرجوا عليها براحتكم. بس انا برضو عندي شعور ان ما حصلش تغيير جذري في اللعبه. يعني ايه؟ كانك عملوا شويه تعديلات حلوه زي تغيير الاضاءه بتاعه الشمس ومش عارف ايه والظلول واهتموا بيها وكده، بس مش التغيير الجذري اللي هو ايه بقى لعبه جديده لانج ومش عارف ايه. لا، كانهم جابوا بيس 18 مثلا وعدلوا عليها شويه تعديلات، بس لا تعديلات كويسه يعني وبس، وعملوها باسم بيس 2019 بس. ويلا خليني الخص لكم كده الماي كلاب بسرعه اهو. جديد الماي كلاب. اول حاجه حدثوا لاعبين جداد وضافوهم، وطبعا انتوا شايفين شكل الكروت حلو جدا. وكمان مستوى اللاعب هيتغير في اخر كل اسبوع، يعني حسب هو قد مستوى جيد يعني المستوى بتاعه هيرتفع، قد مستوى وحش هيقل. وكمان حسب ما هو بيقول ان هيجيلك سبيشال باونز ودوت هيبقى شكل القوائم. وكمان قللوا الاسعار. ايه ده بالنسبه للكوينز؟ لا حلو جدا. كوتينيو. وكمان تقدر تشتري 3 لعيبه في نفس الوقت. حلو جدا. ايه ده؟ واو، تقدر يبقى عندك 1000 لعيب و50 مدرب. يا نهار ابيض، كتير جدا. كل ده يبقى معاك. والتريننج في ايه بقى؟ تقدر تدرب اللاعبين على مركز تاني، يعني مثلا لو هو مركز هجوم تقدر تدربه دفاع او خط وسط. الله، ميزه حلوه قوي. لا كويس جدا. لا الصراحه ميزه عجبتني. لو عندك 3 لاعبين متكررين في اي ايجنت بيجي بيطلع لك فيه 3 لعيبه تقدر تبدله. فكره حلوه ان ايجنت واحد يطلع فيه 3 لعيبه وتقدر تبدله لو حد متشابه. ده طبعا شكل الخطه بيستعرض لك شكلها، طبعا حدثوها شويه. حلو. وكمان في حاجه اسمها التصنيف دوت. انت مثلا الاول على العالم، التاني على العالم، التالت على العالم، ممكن تكون انت ال3000 على العالم كده حسب الرانك بتاعك. وده طبعا بيشجع اللعيبه ان انت تبقى احسن وكده عشان تحاول تجيب مركز اعلى وتتفاخر بيه، يعني فاهم؟ فيعني دوت بيشجع اللعيبه. فكره حلوه مش بطاله يعني. تقدر كمان تشوف خطة اللي في التصنيف دول، يعني أي حد في التصنيف العالي تقدر تشوفه. وكمان أضافوا بطولات جديدة ودوريات وحاجات. حلو جدا بالنسبة للماي كلاب. لا كويس جدا. أنا شايف إن الماي كلاب يعني برضو زي بقية اللعبة ما حصلش تغيير جذري، بس جميل جدا الماي كلاب. يعني طوروا شوية حاجات معقولة كده جميلة. وبكده يكون الفيديو بتاعنا خلص. والله انا تعبت جدا في الفيديو على ما جمعت الاخبار وكده وسجلتها، فياريت يعني انا تعبت عشانكم. فياريت تعملوا لي لايك وسبسكرايب وتعلقوا لي هتشتروا اللعبة ولا لا، او هتنزلوها ولا لا، ولو مش هتنزلوها ليه، ولو هتنزلوها ليه. وياريت تدعموني لان تعبت جدا في الفيديو ده.